Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل. الله ما شاء الله، حياك الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله. اللهم زد فزد. أحسنت جميل. طيبون ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. الله ما شاء الله. وعلى جنوبهم ويتفكرون. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا سبحانك. ما شاء الله ما شاء الله. لله تكبير، لله تكبير. أحسنت جميل. اللهم زد فزد. الله سبحانك. الله سبحانك. الله سبحانك فقنا عذاب النار. الله
ما شاء الله، لله تكبير، نعرة تكبير. الله الله، اللهم زد فزد، حيك الله، الله الله. سبحانك فقنا الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك طيبون جدا كثيرا جميل ما شاء الله. سبحانك ربنا عذاب النار. ربنا ما شاء الله، حياك الله، أحسنت جميل. وما للظالمين من أنصار. ربنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان مناديا
شاء الله. الله، نعرة تكبير، لله تكبير. أحسن، جميل جميل جدا ما شاء الله. ربنا جميل جميل، أحسنت يا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. الله، الله يبارك فيه. لله تكبير. أحسنت يا حبيبي. إنما الإنسان لربه لكنود. ما شاء الله ما شاء الله. وإنه على ذلك لشهيد. الله، وإنه لحب الخير لشديد. ما شاء الله ما شاء الله. إنما الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. الله أكبر. نعرة تكبير، نعرة تكبير. أفلا يعلم إذا بعثر ما
صدق الله العظيم. صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله قارئ مشهود صاحب، ما شاء الله.